منبار كمتي كل جزء دبيت ميديا بتعمي نمسجن كتقولون بالكم وترو شعرا مو قدم قرادم قدمي نفط أجندة متواجن بتعمي ملا تقرأي كتحساسب زخل قداي لما نجوه بدكتور هايلي نو ودوردن ن أبوهم برح وحاتن زحلفو ملأختو نيرو السود ما بفيديو غيرو أرئيوو حق بحقي أنا نابزي أتبتبنا الكخمت انتلخو نسات هزي أقوداي لرئي ساعات أخيلن نابخخو إيه كاب غزاي وصئي مالت نابزيها سلازيك حالفا سلازي دلي زملكوتو حقاو أكالون بزبالة إيه ود حزب زخونه ونفتاقون نخم سلازنيه سمعي واك خد زي أب تقبار أخوعلا كبلي لئيه أبزا حقن فتحن تتأياقينة زي بالله مريت إن حدر كان نوعالك زي يسمع نقريلا سلازي قال سيتي وعرو قال سيتي تقراين أبزا خلو زب صحت كندي حليفان ديا كندي حليفان ديا حجي خاص أبزا سلام نزيا ستتنا نخبر لنا أبزا بهالو الأوان سب هفتي مس سب سلطانات تحبابي روم قال سيتي أو مساس تراخبه أورديو نابل مكر أخب العز أنيحو أما جرشان باللي جنزوكم أيدلي قال أيدلي مسبالة جن تخاطاتي لهم أفتات حرسل أوان جنزبو مفسيسهم تاحت عن كتموت تغيرو إننا بخير زقربوتيو زمان مزخلنا قريل أنا زحزني إننا زيا من الأختي نذكر حونا ود حزب الزخنة نحق سب زيا كي ناتكا قدايا بقى حزي أنا نفتي واني نايك ملس قرمي على ما بحال أب حرشان أب كل مداوي لمعات زرع عليه سينير كونسلتانتي PLC إذا مرحت PLC ون ناتو والناس راح في تسامي خوين إذا لهو بول كاي مسئ نحزبي ذكا المتنق عليك السمع إلى مسئ لذي أفتن كله تباهيلي مبزحته وتحواوسي تباهيلو زلو قن حس قرب بلا تنزق ربكون أليس أب هلاوينا أب هلاوي تقرأي أفلا لاي كله خمزي بلو جزاءاتاوي حدنتنا مملاس تفنق قلتي مملاس أبز بلا ما أخل تزولو شجرك كما إن خنقرفو إن خل زبلون نتبتات أبزيات أخل جري الزارب حس قرب بلا خمكري حسابين مجلس إنك قدم قرادم حق بحقي أبعبي تشجر إنا زلنا تشجرون نهلونا قداء تشجريو قد محجونا بلنا يا مسئنا إنا حق بحقي أبناي هلونا تشجر إنا زلنا نايلومي نايزي قلعة بنقستي مرحية زبل زلو أبي زبهال ناتو خنوتاتن كل نجارات تعذيب أنا كبل انتلو قدمي حمش تور حق كبابي قدمي حويش تور حق كبابي أبزام ميديا زيا بقول لي ذهبكو أنا لسات نيرو أبوخ أنا أبحادة قنا حمش تور حق كبابي أبحادة جا هلونا إنا زلنا سراويت بملؤ تم حدارون ملك عن حزنا مسألة زنبرة حوحاتون ناتنا آخرت خرس لزلا أب ورداتا توريدون معراري سلازلو قدم كله تجبرنا هلونا نمخبر ودابي خط أنا آخر اللو إلى مسناي سراويتنا وين تحجبر كم زو أنا سراويتي كمكرايك إلني دك حزبي زخونون نهونا يوم منهم زيت أفهم بتي بحريات نايتي صراحتهم جن بمستير حزوه نجارات كل خليو جن كم زيجا جن يتشنكاكا سراويتنا ون زي تقتلكا كنت أنا هرت تجبر أبه الله وننا قدمي أخي كم تهبيله زجلسكوا
جانا حجي طرنا تبهله يزمت زلوتي رياليتي تي ناونيها متيخا داب تكبار متاو ازي زنيه سلازي أنا حجي تن أمر رجعت حدنت استبهلا نجارات وانا حيوتنا أبو كم زلوا هلاوينا أو حدقة خم زلوا لومي يخون صباح يخون أورنت تأوجنا خبز وجلنا ون أني حلو مالتيو أزيد ما أنت أيو حوحت حزنا أين نقبره حوحت حزنا حزبي حزنا حدنتنا أتناخيرنا إذا أنا أنت مفتح فورمولا خبها على هذا على حزبي حدنته حليو حوحاتو دقيفو كسام متشرشة هلونا نامر رجعاتيا بقى زي آية زلا إذا متنتانا يدلن كله زي لبام زلوا بتكبار زلوا سلازخونه قد فل خطة تنتانا تقدم يلون تجلس أول سلازخونه أنت أيو حجي إذا خبل أنت اللخو أم تعرراي حجي أم تعرراي هلونا ناي مرقاز ناي حوحات هلونا مرقاز هلونا أون أمت أنخاريات ركب زلا إزيد ما حزبي تجراي واستنو خمس بالكو كركب ندحر كوينو كله حدنا تحليو أبتحت حوحاتو كعسل مخالة له مفتحين هذه آية إن إزي سلزخونه أنا بزقبا غيرو زي كفلت الله بزي ازلنا خون كالي يخون حزبي ون زي مدرخ زي سمع زلو ون يخون زا ነገር زي بلبو استنتينو ابتغبار كاتحلونو ككلاخل كرغاغز ودبو كطناخر ملእخته يمحلف بزي አጋጣሚ زي እና حزب ትግራይ حدنቱ وساني يكابلنا ناي تقرأ ناي حوحات حلونا وساني يكابلنا حوحاتنا حجي انكواي مانم يخون ناي حوحات قم كأتو يترفس قم ناي حوحات نقبرو له قزيونا يكونن عرسو من النوتي فلت قدمي نحوحات زدلي عزرات مزرابو مالتيو حوحات انتاويت نزل على متنبريا رعسا نحدثت تنبر ودبيا حجين أبنت ولا دونجي كان تخونه قدم يلو بب درجو بفلاي أب دحري بريتوريا أجريمنت مفرام ببجزيو إذا حجين رئيس لنا هجر لخي ملا حزب تجري حجي أبا دراشي زنيه إزي كم زي مساسلة بزتت أنا خرا من قدي دك أسب زي بلو من قدي خكايد نيرو حزبي كفلت نيرو حزبي كل عال نيرو كل جزء أقام زلنا درقم يلو خساب زتأفق زبالاشو سق إلنا نرقمه أمش الرشات تولو خمس عينت زحلفنا يبهليو إزي زحلفنا يبهليو حجون إزين تغنى أزيز دقفيو إزي حواحد جميراتو زلا تتأخير الدرجة بسيحة عندنا ملا حزب تجري أبحنت الدراج سبسيبا نهلونها تقالس ستولو زلا عبيد أجايو تسفى ذهبنا أيو تقعزنا ونبروح خمس خنا زرقا جزيو الناس حتى رابيله الزاربو زلخو كلنا بتصمدو خاتو صمدو قد محجي من الباش ناي ددبيت سرح مكايدي تساوسو تخوني خا ناي مجمريا ذا صمدو قدم مجمرا جميرو كلتس هم دي خما اقدمه ناي حزب تግራይን ناي حزب ኤሪትራን ሓድነት ይረጋገጽ ምክንያቱ ንክልቴና ዝጭፍልቅ አካይዳ ይመጸናሎ እዚያ ከመዋዛ እንሪያ አይኮናን ስለዚህ እዚያ ህዝቢ ኤሪትራውን ይኹን ትግራዋይ መላውን ይኹን ንጽምዶኻ ማለት ንሓድነትካ ሓደ ኮይንካ ከም ሓደ አካል ከም ሓደ አምሳል ኮይንካ ክትቃለስ ህልውናኻ ከተረጋግጽ ኢለ መልእክተ ዘመሓላለፍ ኩሉ እዝክርየ ስለዚህ ጽምዶ ክበሃል እንተሎ አርሒቅና ብምሕሳብ ናይ ሎንግ ተርም استراتيجي هالينا أرحقنا بمحسابي مسمانينا خين حجي نتصمد زلنا زولو زربا كنتو إيو حزبي كاب كساب شاف حدا خوينو شماغلينا يكلو تيو عدتات زاربو زلو سمعنا نخوننا دحر حجي مانم ما بسلطان مص مانم يخون مانم
ናፍቲ ዝነበረና ዮ ናብ ተኽሲ ኣየእትወናን ተባሂሉ ንሓድሽ ምዕራፍ ኢና ንሰጋገር ዘለና ቁርብ ስክፍ ታዝህልወና ግን ምናልባሽ እቲ ዝንሄ ኣመራርሓ ናይ ሻዕብያ ይእመን ድዩ ዝብል ነገራት እዩ ግድን እያ ሕጂ ታመሸንቆ ኣብ ክሳዱ ኣትያላ ግድን ትኹነታት ክመልሶ እዩ ሽዑ ተዋህበ ሓድሽ ሓሳባት እውን ነይሩ ባዕሮ ሕጂ ክዝርዝሮ ይደለኒ ነገራት ንዓርስኻ ክትብል ተመለስ አለበለዛ ናይ ትግራይን ናይ ህዝቢ ኤሪትራን ሓድነት ክረጋገጽ እዩ ስለዚህ እዚኣ ፍለጦላ ዝበልኮ ነገር ኣሎ እና ኣብዛ እዋን እዚኣ ድማ ኣነ ከተሓሕዞ ዝደሊ እንታይ እዩ ምስታ ናይ ህላዌ ትግራይ ምርግጋጽ ዝብል ነገራት እንዲዩ ምስቲ ህላዌ ትግራይና ንምርግጋጽ ዛጽምዶ እዚኣ ብብልሃት ብስትራቴጂ ተጠቂምናላ ዝምልከቶ ፖለቲካዊ ኣካል ናይ ምሕዳር ይኹን ፖለቲካዊ ኣካል ዝምልከቶ ክሳብ ሕጂ ኣብ ሓደ ምዕራፍ በፂሑ ከም ዝኸውን ተስፋ ገበር እዚ ኸ እንታይ እዩ ጽምዶና ተጠናኺሩ ከም ሓደ ህዝቢ ኮይና ህላዊና ነረጋግጸሉ መንገዲ ቀይሶም ይህሉ እዮም ዝብል እምነት እንሄኒ እዚኣ ድማ ክትሕሰበላ ይግባእ ብል ሕጂ ኣብ መጨረሻ ግን ክብሎ ዝደሊ እንታይ እዩ ኣብዚ ቀደም ኢልና ሰማዕናዮ ኣብዚኣ ተወካሊ ኢሉ ዘቕረቦ ነገራት ነይሩ ዝሓለፈ ግዜ እውን ክንደይ ዘይዝርቡን ተዛሪቡ ክሳብ ዛ መድረኽ ትውዳእ እኳስ ትዕግስቲ ረኺቡ ክጸንሕ ኣይደለይን ምክንያቱ እቲ ዘሎ ቻሌንጅ ክጋፈጦ ስለ ዘይኽእል ባይታ ስለ ዘይብሉ ወፂኡ ረጊፁ እዩ ዝኸደ ስለዚ ሕዚ እውን እንተኾነ ክፍለጥ ዝግብኦ ነገር ሕዚ እውን እንተኾነ ኣነ በቲ ዘለኒ ሞያ ይኹን በቲ ዘለና ሃገራዊ ፍቕሪ ይኹን 10 ወርሒ መመላእታ ንክልል ተመላሊሰ 10 ወርሒ መመላእታ ንምንታይ ህዝበይ ክረዲ ኢለ ግራንድ ፕሮጀክት ዝቀረጽክዎ ነገራት ነይሩ 10 ወርሒ መላሊሱኒ ስለዚ እንታይ ክብል ክውድ እዚ ኸውን ተሎ ሓንቲ ምላሽ ከይሃበኒ ህዝባዊ ሕቶ እያ ሓንቲ ምላሽ ከይሃበኒ ሕጂ ወዲ ወረደ ምስ መፀዩ ኣነ ምላሸይ ረኺበ ዝኒኹ ማለት እዩ ንህዝበይ ግን ሽዑ እንታይ ነይሩ እንታይ ገብሩ ነይሮም ቶም ፓርቲታት ዝበሃሉ ኣነ ኣለኹ ሰዓታት ሓሊኻ ኢኻ ትወፅእ ተኮኸ ዲኻ ኢኻ ትወፅእ ከይመልኣ ኸይዱ ግን ኣብኡ ክመላሉ እቲ ጀነራል ጻድቃን ዝበሃል ጌታቸው እንሄ ሳቶም ሓሙሽቶም ተንጋጊቶም ይኣትው ፍቲ ናይ ክልል ምሕዳር ቤት ጽሕፈት ወኻዕኻ እናበሉ ክልተ ሰለስተ ሰዓት እዮም ዝዛረቡ ፍቲ ውሽጢ ነይሮም ወኻዕኻ እናበሉ ኸ ኣይወፁ እዚ ብደም ዝተጨቀወ ኢድ ናይ ጌታቸው ተኸፊልዎም ነፍሶም ዝለወጡ እኒሄው ሲምፕሊ ሕወሓትስ መጽረፊ ሕወሓት ከም ፋሽን ኮይኑ ተራእየሉ ግዜ ነይሩ ሕዚ እውን እንተኾነ ክድምድም ኣብዚኣ ቅድም እውን በተደጋጋሚ ሕጂ ኮነን መጀመርያይ በተደጋጋሚ ተዛሪበው እየ ከም ኣጀንዳ ገይረ እውን ናይዘን ውድባ ዝምልከተን ነገራት ኣልዒለ ነይረ እየ ሕጊ ክድህስሶም ኣሎ ወዮ ደኣ ኩሉ ስቕ ኢልካ ሰሚዕኻ ጥርቅም ኣብ ኣክሽን የለን ኣክሽን ብዘይ ምውሳድ ድማ ዝመጽእ ሓደጋ ክንደይ ነገራት እዩ እኒሄ ሕጊ ይርአዮ እንታይ ኢና ክንደግም ሕጊ ይርአዮ ምሕዳር ይርአዮ ሓደ ምላሽ ይዋሃብ ኣለበለዛ ክስረዛ ኣለውን ዝበል ኩሉ ግዜ እውን ኣሎ እዩ ስለዚ እዚ እዩና ክትሕሰበሉ ይግባእ ንቐጻሊ እውን ንሳቶም እውን ናብ ልቦም ክምለሱ እመክር የቐኒየለይ